وهي مثل ما تركتني وراحت لعندك رح تتركك وتروح لعند واحد تاني. شريك، القصة ما فيها تنحسب بهي الطريقة. مو إذا وحدة كانت معك وما كملت معك وإجا بدها تحكي مع أي حدا تاني فهي وحدة من واحد لواحد. شريك، هي بكل بساطة هي حكت معي وقالت لي إنه هي ما ارتاحت معك وما أنا مرتاحة معك. حكيت معك هي وبالوقت اللي كانت معي فيه. لا، مستحيل مستحيل. أنا متأكد من هذا. معلش لو سمحت حسام، بس لو سمحت، أنا هاي البنت بعرفها منيح، بعرفها منيح، والحب اللي بيني وبينها أكبر من القصة إنه هي تكون بدها تنتقم منك فيني. أنت مجرد طريقة بس لحتى هي ترد لي شغلات حاملتهم من سنة وسنتين بعلاقتنا. أنت مرحلة عم تستعملك استعمال ورح تكبك وتروح تشوف بعدين شو تكفي بحياتها أو رح ترجع لعندي. بس ثواني، بس أنت بتقبل. بس ثواني، بس ثواني، أنت قصدك إنه أنا واحد ما بعرف فكر مثلا وبيضحك علي بكل بساطة؟ أنت مفكر براسك هذا هذا هذا؟ والله هي، والله زي عم تضحك على الكبير والصغير، ما رح توقف على واحد درويش مثلك. وإذا أنت قبلان هي تستعملك استعمال لتمشي اللي ببالها، بس لأنه أمور الشغل انضربت. عندك دليل على هذا الحكي اللي عم تحكيه؟ عندي بالوقت اللي هي كانت عم تحكي، بالوقت اللي هي كانت عم تبعت لك وتتواصل معك تحت اسم أصدقاء، كنا لساتنا نحن بعلاقتنا بين ترك ونرجع وترك ونرجع. بهذا الوقت طبعا هي شو بتقول لك؟ بتقول لك انه نحن منفصلين. لا، هي كانت عم تحاول تنقذ هي العلاقة، تستعملك. قطعت واحد. اعلان ونواصل. شكرا كثير على الدراما الرائعة، شكرا على البطولة الاستثنائية.